الحمد لله مصرف الأوقات والدهور ومدبر الأحوال في الأيام والشهور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وإليه المنتهى والمصير، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله البشير والنذير. أما بعد، فيا أيها الأحبة الكرام، إننا نستقبل خلال هذه الأيام لشهر صفر المظفر، ويا للأسف الشديد نرى كثيرا من أبناء المسلمين الذين يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، ولكنهم يعتقدون اعتقادا خاطئا بصدد صفر المظفر. يعتقدون كما كان الناس في الجاهلية ويتشاءمون في كل شيء، حتى يتشاءمون في الأشخاص ويتشاءمون في المكان ويتشاءمون في الأرقام، مثل عدد 13، وكذلك يتشاءمون في الزمان ويتشاءمون في الزمان كمثل هذا الصفر. لكنهم هذه كلهم الخرافات والخزعبلات والتوهمات الشركية ليس لها أصل وليس لها أساس من الصحة في الدين. فيا عباد الله، لقد بعثه الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم في المجتمع مليء بالجاهلية والخرافات والتوهمات الشركية، وأراد الله جل وعلا أن يستأصل جذور تلك الأمور المحدثة في الدين، وأن يزرع التوحيد والتوكل والإيمان عليه في نفوس المسلمين. فرفض النبي صلى الله عليه وسلم لجل هذه الخرافات، فقال كما رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا هامة ولا صفر. فقد أبطل النبي المعصوم صلى الله عليه وسلم هذه الخرافات التي شاع بين الناس. فيا أيها الإخوة المتحابون في الله، لا يجوز التشاؤم في أي شهر، وخاصة في هذا الشهر الذي يسمى الناس بالنهس والتشاؤم، لئلا يكشف الشدائد إلا الله، ولا يدفع المكائد إلا هو، ولا ضار ولا نافع إلا هو، كما قال الله جل وعلا: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله. فيا أيها الناس، الزمان كلها لله والأيام كلها لله، فلا تسبوا الزمان ولا تسبوا الدهر. فنهى الله جل وعلا عن سب الدهر، كما رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر، بيد الأمر أقلب الليل والنهار. فيا أيها الناس، اسمعوا وعوا، فقد استدل بعض المغفلين على تشاؤم هذا الشهر الصفر، ويقولون: جاء في الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بشرني بخروج صفر بشرته بدخول الجنة. أعاذنا الله. عباد الله، أعاذنا الله من موضوع الحديث. هذا الحديث موضوع لا أصل له في أمهات الكتب، كما حقق وقال الفقيه المحدث الشيخ ملا القاري رحمه الله في كتابه الأسرار المرفوعة في الأخبار الموضوعة، المعروف بالموضوعات الكبرى، فقال: لا أصل له، وهذا حديث موضوع. يا أيها الإخوة، اتقوا الله. أما سمعتم وما قرأتم قول النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. فيا عباد الله، فيجدر بنا أن نصلح في المجتمع. فجزاه الله خيرا لشيخنا متكلم الإسلام محمد إلياس غمن حفظه الله، الذي يركز أنظارنا
في إصلاح المجتمع، تارة في العقائد، أحيانا في المسائل، ومرة في الأخلاق. فنسأل الله تعالى لي ولنا التوفيق.